لم يلغى، إنما قيل يتفق عليه لاحقا، لأنه الموعد الذي ضرب يوم الأربعاء كان البرنامج ممتلئا والارتباطات مسبقة في سوريا. نحن في هذه الزيارة نعبر عن قناعاتنا السياسية وعن دورنا السياسي وأيضا عن دورنا الوزاري. وطلب الجانب اللبناني إمكانية مساعدة سوريا للبنان في تمرير الغاز المصري والكهرباء الأردنية عبر الأراضي السورية. نحن حطينا رقم تقريبي وتفاجأت انه لا، الدولة السورية متجاوبة ومادة ايدها لأعداد أكبر بكثير. استمر اللقاء في الخارجية السورية ساعة وربع الساعة بين وزير الخارجية السورية فيصل المقداد ووفد التيار الوطني الحر برئاسة الوزير السابق طارق الخطيب. وأنا بدي أطلع على سوريا ليرجع الشعب السوري على سوريا مثل ما رجع جيشه.